عادي أخون حبيبي مع صاحبه. لحظة، حبيبك قلتي مو زوجك؟ إيه عادي، بلكي صاحبه يطلع أحسن. إيه عادي عادي، مو زوجك صح؟ حبيبك؟ لا، طالما ما تزوجنا ليش نكون أوفياء إذا ما تزوجنا؟ لا يا حبيبتي، إحنا الوفاء بالزواج. طالما ما في زواج أنا بعد قاعدة أدور على واحد أحسن منك. معليش أنا ماسكتك شي النوع اللي تاير احتياطي، عشان إذا سبحان الله بلكي واحد يبنجر احتياطي. إيه حبيبتي على شنو؟ أنت مو متزوجني تبي نصير مخلصة؟ لا يا عيوني، أنا الإخلاص لزوجي فقط. معلش سامحني، طالما أنت مش زوجي معناته ما في إخلاص. معلش، أنت لما تتعرفين عليه تنشبين الواحد. روحي شوفي لك السوق مليان سمك، شوفي لك سمكة هامورة كبيرة هيك بدل ما قاعدة مع هذا المعفن.